الرحمن الرحيم ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. ممكن تكونوا كتير سمعتوا عن فكرة المعالج الروحاني، لكن النهاردة حلقتنا مختلفة عشان هنتكلم عن واحدة من أشهر الروحانيين في التاريخ. أشهر معالجة روحانية جت في تاريخ مصر كله، اتصنفت من جمعية الروحانيين العظمى ببريطانيا بإنها أشهر معالجة روحانية في التاريخ. اسمها صفصف محمد حسن. هي ست مصرية كانت عايشة في فترة الأربعينيات في حي شبرا، وكان عندها فيلا خصصتها للعلاج الروحاني، واتقال عنها إنها متجوزة ملك من ملوك الجن الأحمر واللي كان بيساعدها في أعمال الخير. كانت الحاجة صفصف مخصصة أيام معينة تستقبل مرضاها في الفيلا، وكانت بتقعد مع المرضى وتوصف لهم اللي بيعانوا منه، وهي تبدأ بعدها توصف العلاج على حسب كل حالة هي بتعاني من إيه. كانت عضوة في جمعية دائرة القاهرة للعلاج الروحاني، ودي كانت جمعية مشهورة جدا في مصر، كان فيها مجموعة من خبراء العلاج الروحاني. الموضوع ده كان معروف وعادي جدا، وكان منتشر زمان في فترة من الفترات في مصر، وكانت الجمعيات دي واخدة تصاريح من الحكومة وبتشتغل بشكل قانوني. صفصف كان عندها طريقتين للعلاج. الطريقة الأولى إنها بتستقبل المرضى في البيت، أما عن الطريقة التانية وهي عن طريق المراسلات، يعني المريض من دول كان بيبعت لها رسالة بيوصف فيها كل اللي بيعاني منه، وهي تكتب له العلاج، وكانت تبدأ كتابة الجواب ببسم الله الشافي، وبعدها توصف علاج الحالة. ومن ضمن الحالات اللي هي عالجتها بالمراسلات كانت حالة مريض كان بيعاني من البواسير، بس كان خايف من العملية، فهو سمع بالحاجة صفصف وكتب لها رسالة بدأ يقول لها بكل اللي هو بيعاني منه. فصفصف في رسالتها قالت له وطلبت منه إنه ينام في غرفته بمفرده لأيام، بس بشرط تكون الأوضة ضلمة وما يكونش فيه كلاب في البيت. وفعلا نفذ المريض اللي قالت له عليه الحاجة صفصف، وبعد أيام يصحى وهو متفاجئ إن فيه دماء على سريره. راح للدكتور فقال له وهو مصدوم إنه تم إجراء عملية البواسير له بطريقة متطورة جدا، وده صدم الدكتور هو كمان. بس يا ترى إيه هي بداية الحاجة صفصف مع العلاج الروحاني، وليه اشتغلت فيه من الأساس أو اتجهت ليه؟ البداية كانت في الأربعينيات لما صفصف كانت شابة، فجأة أصيبت بمرض خطير محدش من الأطباء عرف يشخصه، وزاد مرضها بعد وفاة والدها المستشار محمد بيك حسن، وهو كان أول قاضي في المنصورة. اقترح عليها بعض من أقاربها إنها تروح لأشهر معالج روحاني في الفترة دي، وكان هو أحمد فهمي أبو الخير، مؤسس دار القاهرة للعلاج الروحاني. دار القاهرة كان بيضم أشهر الروحانيين السيد الحسيني الفلكي، وراحت فعلا صفصف لأبو الخير واللي قدر يعالجها في أيام بسيطة. ولما كان بيعالجها اكتشف إنها بتمتلك قدرة على الوساطة الروحانية، فطلب منها إنها تساعده في علاج مرضاه، وبالفعل وافقت صفصف. ومن اليوم ده بدأت في علاج المقربين منها من أهلها وأصدقائها، لحد ما بدأ ينتشر أمرها وصيتها بين الناس. يعني اللي تعالجوا كان بيحكي للمحيطين بيه قد إيه صفصف ست عندها قدرة عجيبة في العلاج. ولما اشتهرت أكتر فتحت مكان خاص بيها بعد ما كانت شغالة في دائرة القاهرة للعلاج الروحاني. صفصف اشترت فيلا من 3 أدوار في شبرا الخيمة، وتحديدا في 111 شارع خلوصي، وأطلقت عليها اسم دار العلاج الروحي. عاشت صفصف مع أختها فاطمة، والاتنين ما اتجوزوش، وكانت أختها بتساعدها. وزي ما قلنا صفصف كان ليها طريقتين في علاج المرضى. الأولى وهي استقبال المرضى في فيلتها كجلسة علاج جماعي أو فردي كل يوم 2 من كل أسبوع، وكانت الجلسة بتستمر لحد فجر التلات،
لأنه كان بيبقى عندها ازدحام رهيب جدا. أما عن الطريقة التانية وهي عن بعد، المراسلات يعني، كانت تتبعت من مرضاها في البريد، وبيبقى مرفق فيها مظروف فارغ عليه عنوانه بالتفصيل، فهي تبعت له رسالة بصيغة موحدة فيها التعليمات اللي لازم يتبعها المريض، ولازم المريض ينفذ كل الشروط والتعليمات عشان يشفى. خطابها كان نصه: بسم الله الشافي السيد فلان الفلاني، وصلنا خطابك، ونرجو بمجرد استلام هذا أن تواظب على النوم في الظلام التام كل ليلة حتى يتم لك الشفاء بإذن الله، مع بقاء مواعيد ونظام وطريقة النوم أنت ومن معك كما هي بدون تغيير. هي دي الصيغة الموحدة ليها في خطاباتها لكل اللي بيتعالجوا عندها عن بعد. صفصف أخدت من يوم الاثنين يوم محدد لجلساتها العلاجية، وده كان أسوة بالأستاذ أحمد فهمي أبو الخير، وهو أستاذها ومعلمها. كان بياخد يومين للعلاج، وهما الاثنين والجمعة من كل أسبوع، وعشان كده صفصف خلت يوم الاثنين هو اليوم المحدد لجلساتها العلاجية، لأنها كانت بتقول إن في اليوم ده الأرواح بتكون في أشد قوتها. صفصف كانت عايشة حياتها بشكل طبيعي جدا طوال أيام الأسبوع، لكن يوم الاثنين تحديدا كانت بتكتر من قراءة القرآن، وما كانتش بتكثر من الأكل، كانت بس بتاكل وجبة خفيفة في منتصف النهار، وهي الزبادي والعيش الجاف. بتقول صفصف في طريقة تعاملها مع المرضى إن الروح المشردة على حسب كلامها بتكون معاها أثناء كشفها على الحالات، وهي تقدر إنها تحدد المرض من قبل ما تسأل المريض، لكنها بتفضل إنها ما تسألش المريض عشان ما يتفاجئش، وبعدها كانت بتلمسه بإيديها عشان تطرد الروح الشريرة المسببة للمرض، وده في حالات المس الشيطاني، أو عشان تنهي الألم أعلى الرأس بعد الدعاء للمريض بشفاء العضو أو الموقع المصاب بالألم. وكانت بتقول إنها مش بترفض تعالج أي حالة مهما كانت قوة مرضها، وبأمر الله بتقدر تعالج أمراض الكبد والسكر والقلب والروماتيزم والكلى بحصواتها وغيرها كتير من الأمراض. وبتقول في أمراض قدرت إنها تشفي المريض منها، وفي منها فضل والأمر كله بيد الله. وقيل إنها مش بتاخد أي مليم من مرضاها، وإنه كله لوجه الله. طب هي إزاي كانت عايشة وبتصرف منين؟ صفصف بتمتلك الفيلا اللي هي قاعدة فيها هي وأختها، وكمان قطع من الأراضي بالإضافة لمعاش والدها، وكانت بتقول إن ده مكفيها. صفصف محمد حسن هي أشهر معالجة روحانية في تاريخ مصر، وعلى إيديها عالجت أشهر الشخصيات وأطباء وفنانين، وأشهرهم الفنان الكبير يوسف وهبي. الفنان يوسف وهبي ذكر في مذكراته إنه تعالج على إيديها أكتر من مرة، واعتبرتها جمعية بريطانيا العظمى الروحية بلندن أقدم جمعية روحية في العالم، من أهم المعالجين الروحانيين في التاريخ، واتكلم عنها أهم معالجين الروحانيين في مصر، وهو الدكتور رؤوف عبيد والدكتور علي عبد الجليل راضي وأحمد فهمي أبو الخير في مؤلفاتهم. اتوفت الحاجة صفصف في التسعينيات، لكن فضلت سيرتها لحد النهاردة. وفي النهاية لازم أقدم لكم النصيحة: اللجوء لغير الله فهو شرك بالله، وإذا استعنت فاستعن بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس، وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا، قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم.